السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. انتم كتشوفوا tarta de queso. لا لا، ماشي tarta de، كيكة ديال الخيزو، كيكة ديال الخيزو يا خيتي، الكيكه ديال الخيزو. اللي بغى المقادير يكتب ليها، انا بغيت المقادير. الخيزو كتجي احسن من الكيكه العاديه، مذاقها لا يعلى عليه، بس يكون فيها سكينجبير والقرفه مع خيزو كتجي يا سلام، كيجي فيها واحد المذاق ما نقول لكمش. خليو لي في التعاليق اللي بغى المقادير، مرحبا، نعطيكم المقادير في الفيديو الجاي. ولكن يوصلوا لي هذا الفيديو ال top. شوف شوف شوف، شفتوا tarta de queso؟ لا، كنسى نقول tarta de queso. Julia, ¿la puerta de abajo está abierta o está cerrada por el ascensor? Y siempre está cerrada, pero ahora no sé cómo ha bajado ellos, creo que, no sé. Tranquila. Bueno, gracias por todo. De nada, chao, descansa. Igual. Bueno، هذه هي كيكة ديال zanahoria ديال الخيزو. عرفتي كي كتجي البنات؟ كتجي كتحمق. اللي بغى المقادير يكتبها لي في التعاليق، OK؟ غندير لكم الفيديو من غتوجد، نوريكم الشكل ديالها النهائي، OK؟ هنا كندير شوية الطحين ما بين اللاطه والعجينه باش ملي كتدخل الفران مع داك الهواء كيتنيها. عرفتو كي كتجي هاد الطارطه؟ كتجي كتحمق كتحمق كتحمق، كتهبل، لذيذة لذيذة بزاف. انا بعدا كتعجبني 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 بزاف. دابا انا في الدار كنفضل ندير هادي على كيكة العادية مع داك القرفه سبحان الله وداك السكينجبير، ما كيجيش باين فيها المذاق ديالهم، ولكن كيجي واحد المذاق فيها غزال. الناس اللي مجربينها وفايتين دايرينها غادي يقولوا لي بصح عندك الصح. المهم دابا انا غادي ندخلها الفران، كنتمنى تخليو لي تعليق زوين، واللي بغى المقادير يقول لي الضاويه بغينا المقادير، ومرحبا. يلا بسلام عليكم.